بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو الرحيم الغفور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الشكور، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن تقواه جل وعلا وهي أساس السعادة وسبيل الفلاح والفوز في الدنيا والآخرة. ثم اعلموا رعاكم الله أن الله جل وعلا دعا عباده في آيات كثيرة في القرآن في التفكر في آياته والتأمل في مخلوقاته الدالة على عظمة خالقها وكمال موجدها وعظمة الرب الجليل سبحانه وتعالى. أحواتي، الله عز وجل أبزح معرفات نعنا انتي قبرنا تفكر خنقبر نزي فتيرو وزولو سماين مدرن فطرتاتنا أب نفسنا أب كل نقرات تفكر خنقبر كنا حسب كابزي اللي زمزعنا ديكونا مونتاي وانا لنا زفتارنا فتاري خمد لنا نتزفتارنا الله عز وجل بتخكل فليتنايو نخنقزقو مالتي. وهذه كتاب شرح فضل الإسلام زي اسلمنا ذهبنا الله عز وجل وهو الذي سمانا المسلمين. كما يجرنا المسلمين فليتنا كن صعبون كن خيرن ايوت التلالي زلو بترب العالمين دول. وابزي باب لو معانتي ان شاء الله خنجمره، وهو باب قول الله تعالى: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. رب العالمين: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أبزي بابنا أخن الزارة. وأيضا أبؤون: ووسى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. كم أون الله عز وجل: ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. تمالي أبي إبراهيم عليه السلام استزاربنا لما عنتون يغسل مسؤومان. طيب، الله عز وجل مسلمين خوينا خن موت، مسلمين خوينا خن خير رب العالمين، مستسلمين لله عز وجل بحقتاته أبزح معرفاتي نقرنا مسماننا مشارخ تخي قبرنا مخنياته اتي مشارخ تتقبروا زال خاص ولا حنتي لي قبر الكابي هو كاي خطب له زال داي قبو نعود قبون لله عز وجل تدبل عنا تدستينا دبرنا خلنا قبرنا فاتيرونا زالو نعود قبوس كوا هبو قبو نخالي نهو لنا مالك. سلازي ناي فطورات انتا عينات خبرتات كن هو ميقبانا نفتاري انتا يناتو كوا هبو يقبو ازيتات خفل لي اللو مالت. فطورات مالت انتاي مالتهم فطاري مالت انتاي ازيتات فلينا كنقو عزل لنا مالت. حالا نقر سلاك خون عبادة يخون دخون نقر من يكو وهب يقبو من يتعزيزو بخمزي من قد بزي من قد خنسجد بزي من قد دعاء خنقبر بزي من قد خنخيد شريعة دقبرة حق دقبرة مني ازيك فلت اللو. سلازي نوانا اكون هو مالت. يبقى قال المصنف رحمه الله: باب قول الله تعالى: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. زي ترجمة وين زي تنتان المصنف رحمه الله كما يبلوا التي حقيقة نايت اسلمنا وأن فضلي تسقاتاتنا اسلمنا العظيمة التي ينالها أهل الإسلام رغبوها. طيب، لا تنال إلا بإقامة الوجه للدين بالتزامه لله عز وجل. سجداتنا كل نقراتنا لله خون خلو المحافظة عليها قصالي نحن معلت ليكون قصالي أبي هو تخلنا كم تدكس كل شيء لوجه الله عز وجل خونا له. طيب، أزيد تتخكل اسلم النمال بمنتهى رخبه بإقامة الوجه للدين
بالتزامه والمحافظة عليه والعناية به والسعي في تحقيقه وتتميمه وتكميله وأعظم شيء في ذلك إخلاصه لله عز وجل مال كل دقبر زلو صيام ديو سجدت ديو زخون نجر تخوينه صوري لله عز وجل خون الله نمان خون يبلون والبعد عن الشرك كاب شرك مرحق شركي نغلو سرح بزيرو يخطب بازو حلخا ودق خون تسرح وأن يكون المسلم انتاي خون حنيفا مالت انتاي بذنب لخاب شركتات زراحة مخلصا صوري يتسرح لله عز وجل بعيدا عن الشرك بالله يعني مشارختي دي يقبر كله تسرحوا لله عز وجل كخون الله ومالت طيب هذا وصرف العبادة الشرك دايبلو عن الشرك بالله وصرف العبادة لغير الله يعني لله عز وجل طرح تكون الله كما الله وصاي زخونه عبادة نقبر يبلنان مشارختي مالتيو طيب بزي عبادنا مقبلين على الله سبحانه وتعالى بفعل ما أمر وإقامة فرائض الدين وواجباته اتدا عززنا بتكبار خنقبر لله عز وجل الله عز وجل أجر غبنا جنة خطونا تأزازو بارياتوتنا نحنا ناتوينا فتيرونا خبديل كما قال الله عز وجل هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا نعم قد أتى حين من الدهر على الإنسان لم يكن شيئا مذكورا أين برن قوة سبقا أين برن آدم عليه السلام أين برن سلازي أين برن كبديل لنا فتيرونا إذا خلو سقاتات دهبنا ليتن قطرين دهبنا برهان سلمات نخندكس نخنتس إذا خلو قبرنا الله عز وجل ويغلبنا في الأرحام كيف يشاء ويقر في الأرحام كيف يشاء دلية مهسن دقبر ود ليقال دقل بتنا الله عز وجل سلازي لله عز وجل كابوينا نابو نعود قبؤ عبادة يكوها بقبؤ لله عز وجل نخالد أيكونا المالك حقيقة الإسلام ونيل فضائلها العظام سقنا إسلامنا خلفلتو تخوينا بمنتاي لا تكون إلا بهذا الوصف كل خالص لله عز وجل خونا له سلازي والمصنف رحمه الله شيخنا زي ترجم بزي آية 5 خلو اتي قصدي ويتي نية تدليو زلو اتي آيات منتاي إخلاص لله عز وجل قال كما قال الله عز وجل فاقم وجهك للدين حنيفا قتلك لله الدين لله فاقم وجهك للدين حنيفا نمان ما يكون كاب شرك زرحقه كل لله عز وجل إقامة الوجه تكون بالإخلاص لله عز وجل إخلاص صريد الله كل نجاراتنا لله خونا الله أب حدارنا بهوتنا كل نجاراتنا عباداتنا قاصدين بتي قداي تعاملاتنا كل نجاراتنا لله خونا الله الإخلاص لله عز وجل بأن يقبل في أعماله وعباداته وجميع طاعاته بوجهه إلى الله عز وجل لله إلى مسء بتخل تعامل مالته فيقصده وحده نحن رب العالمين كل تسرع كما قالوا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكور ولا حتى عندي مو أنتي كباه إنا نخاف من ربنا إنا نخاف يوما عبوسا قبطريرة اتماعلتنا يوم القيامة ربي مفرح بزمن قد فلذلك تعمال حواتي كلها كتخون لوجه الله عز وجل ويبتغى وجه الله بالعمل يريد بعمله ثواب الله عز وجل يعني كاب الله عز وجل أجري يزيد الليمبر كاب ما يكون كوني دبلعك ويدستيك ويدبللك ويزشير دقبر زلخ لوجه الله دقبر زلخ يمكن بزي أجري جنة يؤتوني ربيه دبل زلخان إزاي تخون ناتنا
بزي الزاربة بزي أشير قبركوا بزي فيديو قريتي زلخص يمكن الله عز وجل بزي جنة يتوني بمزرابة يمكن جنة يتوني لوجه الله يدبل زلخ كتجب لي جقنا اختب لني أيكونا كم أخطوني بالله سلازي يبتغي وجه الله بالعمل يريد بعمله ثواب الله عز وجل هذا هو الإخلاص نتحدى فتاري الله عز وجل نتزقبه كل سرحنا نعقونا هذا إقامة الوجه يبها أقم وجهك فأقم وجهك للدين حنيفا كل سرحنا لوجه الله عز وجل لله خونا له إقامة الوجه بإقبالها على الله عز وجل وانصراف عما سواه كأو وسائل خون نقول فمات وأن يكون مقبلا بقلبه ووجهه وعباداته وأعماله وطاعاته كل هذه إلى الله عز وجل لا يجعل لأحدا بها حظا ونسيبا أو نسيبا وإنما تقع منه كلها لله عز وجل فيقصده وحده كل دي عبارة تقبر زله تطاعات تقبر زله نما يكون الأمون من أنا لله إلي تقبر زلهم إزي تزي خوينو إزي تريت تزي خوينو تفت خمزي صوري صفوف خونا الله كواليتي دلو وسرح خونا الله رب العالمين مارسكا أتصافيكا أتصريخا لله كتخونا الله حتى بحدار كامس سبيتها ركبكا تعاملات كامس دقها سبيتها يمكن تقول أكا تخون كل شيء لله تقبل يمكن رب العالمين بتاع صبري لقبر كايا بتاع عقلي لقبر كايا رب يمكن جنة يتوكا صبري أب كله ولله عز وجل تأجري نحتسب صبرا آل ياسر إن موعدكم الجنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعذبوا خلوا صبري قبروا يبلو مال صبري يدلين وسرحنا كله لوجه الله عز وجل كخون اللو مالت صفات زلو صريات زلو صفوف كخون اللو لو ما انت جين ابقد مسب ناي مزراب ناي مچبچاب ناي ገለ ሰብ مسچبچبلካ تخيل ابوزح سب دلو ቦታ ጥራይኻ እቲንታ ሽሙ ኢልካ ስለዝበልካ ስለዝተዛረብካ من يتي مسمع من يتي خاسمع دخل الله يدا سمع اب 1 مليون سب وشتي تزاربك زرباخه تعابسو مانم داي سمعو قبر رب العالمين يخل مانم كسمعو يقبروني اب حانتي غزا تعاصيوم تزاريب مانم داي فلطلهم فيديوتاتهم وصيو عالم اطلقلقوا والو ما ينو هو فيديو دزارب نيرو كسب من كم نسمع غيرو الله من كم تفتو يقبرك الله يعز من يشاء ويذل من يشاء سبب سلازبلك يكون سبب ولا حانت قبرك يخل ربي تفتيوك مريت كلها خطفتوك سماي كلها خطفتوك يقبرك ربي تسمعك كل سمعك اب مريت اب سماي يقبرك جين جيغانا انتي خوينو سبب اب قدم خندزي سبب تاكيب كاس لازبلك دسمع سبال يمسلو داي 10 سب 10 سب حيسكا خوفين كان لا خادم لك كاسب يمص سبابه يالو كم يكون انت غدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم وقليل من عباد الشكور وسلة من الآخرين كما يعني من الأولين وقليل من الآخرين كما قال الله عز وجل وحدات أهل الجنة لك خم حانت تشوغر بعرايا توسخ بجنة كم تي مسلمين ملأت بعرايا تشوغر دلوا حانت خبات وسيله كبزا ملأت بعرايا حانت تشوغر او صالاسكي مولو نفسها تشوغري حانت وصي غازيتي مسلمكم ازيتي مسلم وحداتنا نحن بزحات يكوننا اصلا سلازي نسال الله عز وجل حدات امسجنتي ربي بلنا وقليل من عباد الشكور دبلهم مسغانا بملحسهم دمسكنوا مسغانا مالت بعباده زغبروا مسغانا مالت اتي دهبهم رب العالمين اب حلال يوعلوا اب حلال يحضروا دهبهم ملحس بصبو لزاربلو اذن دهبهم صبو لسمعلو عين دهبهم صبو دريقلو حرام دغبرولن رب العالمين بخمو دمسغنوا وديكونوا امو انتي هيبوهم اب صبو دوعلوا الحمد لله رب العالمين كم دسمع لجبركاني ازي انا مسمع تخولو دهبكاني ناتكا زربا خسمعلو
حرام كريئلو ايدلين زعيني كاب